بحر. بحر. كلمة بحر بتتكون من 3 حروف أصدقاء، هما ال3 ماسكين إيد بعض: باء، حاء، راء. بحر. كلمة بحر بتبدأ بحرف الباء، خط رأس صغير مادد إيده على السطر، وما ننساش نقطة الباء من تحت. الحاء خط أفقي مايل مادد إيده على السطر. الراء خط رأس صغير نازل يتزحلق تحت السطر. بحر. باء خط رأس صغير مادد إيده على السطر، وما ننساش النقطة. الحاء خط أفقي مايل مادد إيده على السطر. الراء خط رأس صغير نازل يتزحلق تحت السطر. باء. بحر. باء حاء راء. بحر.